ليه سبتني؟ البعد عندك حاجة عادية. ليه سبتني؟ علشان بحبك ماليش دية. ليه سبتني؟ البعد عندك حاجة عادية. ليه سبتني؟ علشان بحبك ماليش دية. ليه سبتني؟ دوام الحال من المحال ارضى بنصيبي على اي حال، والتعب منه فداه، وما افتكرش اللوم عليك هيفيد بحاجة يعمل ايه، ومسلمة لله. اللي سبتني؟ البعد عندك حاجة عادية. اللي سبتني؟ علشان بحبك ماليش دية. اللي سبتني؟